قصص طفولتنا تخبرنا بكل المخاوف التي سنعيشها في المستقبل. تقول القصص: المحتلين الذين يأخذون نقودك وأملاكك، والأميرات المدللات اللواتي لا تعجبهن الدنيا الخيالية التي خلقتها كلها حقيقية. أين أنا في هذه القصة؟ هل أنا أميرة تستيقظ بقبلة بعد 100 سنة نوم وتبحث عن طائر القطرس، أم البنت الحمقاء التي وقعت بحب الملك السيء؟ أين الملك السيء وكاسر القلب الذي يخفي الظلام والخطر تحت ابتسامته الحلوة؟ أي أنا من هذه القصص إذن؟ هل سأقبل كل ما يخرج في حظي، أم أنني سأغرم بالملك السيء الذي سيحطم قلبي وأذهب؟ الحكايات تغيرت آلاف المرات، بقيت حكاية واحدة لا تتغير. فهمت أنني أحب ذلك الملك السيء بكل ما فيه، مهما كان جارحا ومدمرا وغير مسامح. أقبله بكل ما فيه. لا يوجد أي شيء أبدي مثل حبه، وعميق مثل نظراته، وكثيف مثل لمساته، ومؤثر مثل كلماته. بالنسبة إلي هو أولى شيء. يكفي أن يحبني لينظر هو فقط إلي، ليحبني هو فقط، ليلمسني هو فقط. لقد قلت لم تتبقى أي كلمة داخلي، لأنه في الواقع لم يعد هناك داع للكلمات. أنا كنت له وهو لي، كان هو العالم كله. ما رأيته في صوته الأمواج، في ظلال الزوايا، في بريق النجوم، رائحة الأزهار. كان هو فحسب، في جسدي، في داخلي. لقد كان الدم الذي يسري في عروقي، كان هو كل نبض قلبي، وآخر نبض كان سيكون معه. لم يكن لدي كلمة لأقولها، لأنه كان كل الكلمات اسمه هو فحسب. في نهاية الرواية يجتمع زوجين ويعيشان حياة سعيدة. هل الحكاية التي رويتها هي حكايتكم الحقيقية؟ الحياة الحقيقية ليست مثل قصص الخيال للأسف.